السلام عليكم. راح نحضروا الفطور مع بعض. في ميزكم واش راح نطيب؟ انا عندي قزبر وراح نمرق بالماء السخون. شوفوا المرقه تاعي كيفاش تجي. انا المرقه تاعي انا دائما نصفيها لانه نحط كلش مع بعضه، نقطع البصل عشوائي، الطماطيش عشوائي. هاي نرجع نصفيها. انا بعد ما صفيتها شوفوا كيفاش تجي صافية، احسن من نضل نسكرفج في البصل ونضل نسكرفج في الطماطيش. هكا كي نخدمها هكا تجي صافية. وراح نسقم الرز. هذا هو فطوري للنهار اليوم. صحة فطوركم.